السلام عليكم، مرحبا بكم. bienvenue sur la chaîne تاع فؤاد. اليوم غادي ندير لكم اون موس تري فاسيل، اون موس او شوكولا. الي تري فاسيل، ما فيهاش كاع البيض avec 3 ingrédients. شوفوا انا لي ingrédients ويا en plus de ça elle est très très bonne. صدقوني خواتاتي elle est très bonne. عندنا يوطرو حليب، ها وينا عندي يوطرو حليب، وعندنا الفلان. بون داك الفلان تاع النواره اللي يجي تاع القابصه باكيه في يوطرو حليب، ولا اللي عندها تاع الباكي تاع الميزان. 6 مغارف في يوطرو حليب، 6 مغارف فلان. نخلطوهم فوق النار نورمال حتى اللي يطيب الفلان تاعنا. من يغلى الحليب نوخروه، نخلوه في لا كاسرول. انا خدمت يوطرو حليب هذا في اون غروند كاسرول باش نخدم على من بعد. من يفيض الحليب نوخروه نخلوه يدفى، ونخلوه على جهه، وندخلوه في الجدار تاعنا ان فلان. ها وينا ان فلان نورمال، ها ان فلان تاعنا نورمال يطيب. شنو نزيد عليه؟ نزيد عليه 2 مغارف كريم شانتيي. نزيد عليه هنايا 2 مغارف بيان بلان كبار تاع 2 مغارف كريم شانتيي. ونزيد له حاجه ساهله الي تري تري بون. ونزيد له دو بوديور تاع دانيت، هادو تاع اللي يبغوا لاموس و سون الرجيك او زو للبيض. ميم كي سون با الرجيك الي تري بون. والله صدقوني خواتاتي لا لي فورميدابل. فوالا هنا علاه جي بخي قلت لكم اون كاسرول شويه كبيره. تنجموا ديروا تاني من يطيب الفلان ديروا فيه ان بول في غراف، وتخلوه في الجدار يبرد باش تقعدوا تخدموا، باش تقعدوا تميكسو. دروك غادي نميكسي وسنلتقي في معنا. هاي وينا، ها اون فوا ها نوخر هذا نكلها. هاي وين هنا باش نوريلكم لا تيكستور. شوف كي ولات، شوف ولات ليكيد. شوف ما تخافوش منها. دوك نديرها في غراف قدامكم باش تشوفوا، باش نفرغها. شوف فوالا، شوف كميه لاباس بيها. هنا غادي نزيد الميكسي، ما تخلطليش مليح. على قلت لكم ديروا في غراف معليش. غادي نعاود نميكسيها. هاي هنا عاودت ميكسيتها. ميكسوها واحد 5 مينوت ولا. شوفوا فوالا، شوفوا كي راهي ليكيد. داك شنو نديرها؟ غادي نفرغها في لي فيغ. درتها في هذا باش فوالا نفرغها. شوفوا الي تري بون. هاد لاموس فاسيل، ما فيهاش البيض. فوالا هذا فوالا. دوك نزيد، شوفوا دارت لي 6 كيسان. دوك نزيد تاني نعمر وسنلتقي فيما بعد. ها وينا، هاي وينا درتها في الكيسان تاع اللي قدمتهم هنايا. شوالا نخلوهم يبردوا واحد 3 زور ولا 2 زور باش تكتب روحها بيان. ديروهم الصباح، ديروهم الصباح باغ ديروهم الفطور، ديروهم الصباح يكونوا واجين. غير تنوضوا طيبوا قهوه ديروهم ما يشدوش.
وديهم في الفريجيدير خليهم يبردوا. هنايا بور لا ديكوراسيون ان سو كي كونسيرن لا ديكوراسيون تنجموا ديروا لا كريم شونتيي طلعوها بكاس حليب هنايا تزوقوا، تبغوا تسوبودوا بكاكاو، بنوات كوكو، بلي بيستاش، بمكسرات، اي مكسرات عندكم تنجموا ديروها. هنا قطعت لي 5 تاع لي كوب، ومن هادو قطعت لي 6 6 وحده و5 راهم هنا اورشون. هاي وينه قطعت لي 6 صافي اونتو 11. هنا الديكور ديكوروها كيما نتوما كيما تبغوا. غادي نديروها في فريجيدير ومن بعد تقدر روحها بيان، وسنلتقي في من بعد من تقدر روحها بيان. تما قدر نروحو في فريجيدير. ها وينه كيما راكم تشوفوا هنا. ها وينه هنا درت له، هنا جي سوبودري دو كاكاو. تنجمو ديرو وسوبودري بيان دو كاكاو. هنا تاني هنايا جي سوبودري دو كاكاو. الاخرين خليتهم ناتوريل، ما بغيتش ندير لا كريم فريش. ولا بغيتو هنايا بلا كريم فريش طلعوها لا كريم شانتيي عفوا، طلعوها ب 100 غرام دو كريم شانتيي، 100 غرام دو ولا دو لي فروا، طلعوها كيما هكذا في الباتور. من بعد ديروها في لابوش دوي وتزوقوها. فوالا سكو سا دون. هاي وينا نتمنى ان شاء الله تعجبكم. سي ان ديسير فيت في il est vite à préparer mais je fais 3 ingrédients و il est très bon surtout. غادي شوفوا لا تكستور، شوفوا لا تكستور. هاي وينا لا تكستور فريمون elle est très bonne. نتمنى ان شاء الله ديروه ويكون فيه ويعجبكم، وتكومونتوا لي في الكومونتير وديروا لي جيم وتسيو. جون سي سو كو غادي يعجبكم خواتاتي. و بون ابيتي et bonne réussite et à la prochaine. Au revoir, merci, bye.